منتج 3 بطالة، محفز كالسيوم، مجموع فيتامينات، احماض امينية للبيض وللخصوبة. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. شباب، اخوتي الطيبين، هذا الفيديو احب انزله للفائدة، افيد اخوتي واصدقائي اهل الداية، لان قرب وقت التزاوج، وقت الطبقة، ما بقى شي ان شاء الله. اني طيور بالنسبة لي معالجها ومكملها. اللي يريد يستفاد من هذا الفيديو خليه يحب يكمل الفيديو للاخير ويستفاد. شباب، اني بالنسبة لي عالجت كورس كامل ديدان. تعرفون اول شي ما تعطون، كملتوا الديدان اكيد، يعني من كل علاج تعطوه الميرندا. هذا مال اخوي وصاحبي رافت ابو تبارك، ارقى منشط كلى وكبد هو هذا. تبدون بعدين الكنكر والفطريات، اذني مال اخوي وصديقي، تحياتي له، مال مهند القريشي، الكنكر والفطريات. كملتوا ترجعون تعطون الميرندا. المهم كملتوا ورا ذني ترجعون تعطون السامونيلا، ذني مال مهند القريشي. الله شاهد، والله هذا الفيديو مو ترويج، والله انا اخذته من عنده، من اخوي مهند، قلت له راح اشتغل عليهن، اذا ناجح وفعال انزل لك مقطع فيديو. الله شاهد، لا قال لي ولا هاي، اني من يمي قلت له انزل لك مقطع فيديو وتدلل. فما الله استخدمتهن، والحمام ما شاء الله مصفي من وقت، الله شاهد. وهذا السطح يوميا يتنظف، ماكو ولا ريشايه بقى بيه. هذاك الريش شوفوا يتبع النصاحه، باعوا هذا مال اليوم، هذا مال اليوم، فيتبع النصاحه، طيور مصفيه من وقت، وما شاء الله فضل الله. فهذا اللي يعالج صح يحصل هالنتيجه هاي. كملتوا، انا بالنسبه لي مكمل، كملت كل شيء، كملت كل شيء. فبهالوقت هذا من تكمل كل شيء، طيب شو يحتاج؟ يحتاج هذا المنتج، محفز كالسيوم، مجموع فيتامينات، احماض امينيه للبيض وللخصوبه. هذا الوقت انت من راح تكمل كورس يحتاج هذني وقت الطبقه، قبل الطبقه، من يصير جوا فراخ تعطيه هذني المنتجات الثلاثه. الله شاهد، يعني هذا شيء انا مجرب، يلا انزل هذني المنتجات الثلاثه. هذني مال اخوي صاحبي حسين خالد، تلقوهن عنده. وهاي قدامكم الطيور، هسه اني خبطت الهن وهسه راح احطهن قدامكم. هاي عندي القاع نظيفة، ما يحتاج معالف. اللهم صل على محمد وآل محمد. استخداما شباب، استخدامهن 10 سيسي ب10 سيسي، 10 سيسي ب3 كيلو أكل، يعني 10 ب10 ب10 صار 30 سيسي ب3 كيلوات أكل. المدة 5 أيام تعطوهن. تقدرون من يصير جوا فراخ همات ترجعون تعطوهن، ماكو أي إشكال، لأن هسه هذا ضروري. الطير يحتاج كالسيوم، أحماض أمينية، مجموع فيتامينات هن كليتهن بذني. وهاي للفائدة، للفائدة. تحياتي لكم.